هل فكرت يوما أن بإمكانك أن تصنع يومك بنفسك؟ نعم، أنت من يتحكم في طاقتك، في قراراتك، وفي كيفية رؤيتك للأمور. أولا، استيقظ بروح إيجابية. أول خطوة لبدء يوم مميز هي الاستيقاظ بروح إيجابية. قبل أن تفتح عينيك، خذ لحظة وذكر نفسك بثلاثة أمور تشعر بالامتنان لها. هذه العادة البسيطة قد تبدو صغيرة، لكنها قوية، لأنها تذكرك بالخير الموجود حولك وتغير طاقتك للأفضل. ضع أهدافا صغيرة ليومك كل صباح. خصص دقيقتين فقط لتحديد 3 أشياء تريد تحقيقها اليوم. ليس بالضرورة أن تكون أشياء ضخمة، ربما تكون التحدث إلى صديق، قراءة مقال قصير، أو قضاء 10 دقائق في التأمل. حتى لو كانت خطوات صغيرة، تذكر دائما كل خطوة تحدث فرقا. اصنع يومك بنفسك. اصنع يومك واصنع سعادتك. عيش اللحظة. مع كثرة الأمور التي نفكر فيها، ننسى أحيانا أن نعيش اللحظة. حاول أن تأخذ قسطا من الوقت لتتأمل فيما حولك. ركز على تنفسك، على صوت العصافير، أو حتى على طعم القهوة. هذه اللحظات الصغيرة تعزز الشعور بالسلام الداخلي، وتساعدك على التحكم في طاقتك طوال اليوم. كن صاحب قرار. كل يوم نحن أمام قرارات صغيرة، مثل ما نأكله، ماذا نرتدي، كيف نستجيب للأحداث. كن واثقا أن قراراتك تؤثر على يومك بشكل كبير. عندما تتخذ قراراتك بحكمة، ستكون أكثر رضا وسعادة بما تحققه. أضف لمسة من العطاء. إن القيام بشيء جيد للآخرين، حتى لو كان بسيطا، قد يضيف ليومك بريقا خاصا. قد يكون مجرد مجاملة لشخص، أو مساعدة أحدهم في أمر ما. أشياء بسيطة، لكنها تحمل تأثيرا كبيرا، حيث تمنحك شعورا بالإنجاز والإيجابية. أشياء بسيطة، لكنها تحمل تأثيرا كبيرا، حيث تمنحك شعورا بالإنجاز والإيجابية. وفي الختام، لنكن صادقين، ليس كل يوم سيكون مثاليا، ولن تكون الطاقة دائما في أفضل حالاتها، لكن الأهم هو إدراكنا لقدرتنا على التحكم في يومنا، على الأقل في تفاصيله الصغيرة. حتى لو كانت خطوات صغيرة، تذكر دائما كل خطوة تحدث فرقا. اصنع يومك بنفسك. اصنع يومك واصنع سعادتك.